السلام عليكم، وياكم اخوكم حسون وزيل بن كربلاء. اليوم راح اعلمكم طريقة تحميل برنامج زيادة لايكات فيسبوك. اول شغلة نسويها ندخل على جوجل، نكتب اسم البرنامج اللي هو MG Likers. هذا مثل ما تلاحظون راح يظهر اول واحد اللي هو الموقع الرسمي، ندخل عليه. انترنت راح يطلع لك ثلاث كتابات. اول وحدة تنزل برنامج، نضغط على اول وحدة، راح جاري بدء التنزيل، راح يبدأ تحميل البرنامج. انا محمل البرنامج، هذا هو مثل ما تلاحظون، ندخل عليه. مثل ما تلاحظون login with Facebook، نضغط عليها. انا مسجل دخول سابقا. نبدأ نحمل، راح يطلع لك هيج، هاي الموجودة فوق تكتبها جوا. راح يطلع لك اذني get likes، click here get likes. شوية النت ضعيف فدا يطول بالتحميل. تم التحميل. feed likes، ها راح يطلع لنا كتابات home photo likes، نضغط على هاي photo likes، راح يطلع لنا المنشورات، صور الصفحة الشخصية، التحميلات، صور الغلاف. طب على صور الغلاف او الصور الشخصية. مثل ما تلاحظون هاي القائمة بيها تحدد عدد اللايكات وتضغط ارسال، وها هيك تتم العملية. وما تنسون اشتراك بالقناة ولايك للفيديو. مع السلامة.